السلام عليكم. هاوليك l'îlot 11، هاوليك بلاصة l'ascenseur، هاذيك l'ascenseur. Bon، هنايا راكم تشوفوا هنايا هذا بلاكار، هادي F4، هادي F4 toujours كيما l'îlot 10، كيما l'îlot 10، جهة تطلع على الطريق وجهة تطلع على الجهة اللي منها. ها هاوليك îlot 11. هذا شوفوا مليح معايا خاوتي وسمعوني واش راني نهضر. استغفر الله، لا اله الا الله. هذه F4، هاي la cuisine، هاي كوزينو، راكم تشوفوا الكوزينة هاي.